عندنا زواج. عندنا زواج؟ ايه. وانا اشغلت الصح؟ ايه. ابشري، اتاسف منك. سوي الحب يا البنت الحلوة. ما شاء الله على البنت الحلوة اللي تسوي اظافيرها. انت شو تسوي؟ اشغلني. لا ما اشغلت، ابشري ما راح اشغلت، بس انا بغى اشوف الشيء الحلو هذه. ما شاء الله عليك. انت بتروحي الزواج متأكدة؟ ايه. متأكدة؟ ايه. طيب الحمرة هذه من سواها لك؟ يا ويلي التشميقه يا ناس. باقي ثوب المها ضيق فيه سانتي من فوق الى عند الخصر، ضيق نص سانتي مدري ايش سو. الله يعين. يلا يا الحلاق، الحلاق وايش الخياط. بسم الله، استعجل العرس راح علينا والزواج راح علينا والدنيا ملخبطة.